بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك من بهائك، اللهم إني أسألك من جمالك، اللهم إني أسألك بجمالك، اللهم إني أسألك بجلالك، اللهم إني أسألك من عظمتك، اللهم إني أسألك من نورك، اللهم إني أسألك بنورك كله، اللهم إني أسألك من رحمتك بأوسعها وكل رحمتك واسعة، اللهم إني أسألك برحمتك كلها، اللهم إني أسألك من كلماتك بأتمها، وكل كلماتك تامة، اللهم إني أسألك بكلماتك كلها، اللهم إني أسألك بقدرتك كلها، اللهم إني أسألك من علمك فأنفذي وكل علمك نافذ، اللهم إني أسألك بعلمك كله، اللهم إني أسألك بقولك أرضاه وكل قولك رضي، اللهم إني أسألك بقولك كله، اللهم إني أسألك من مسائلك بأحبها إليك وكلها إليك حبيبة، اللهم إني أسألك بمسائلك كلها، اللهم إني أسألك من بهائك، اللهم إني أسألك من جمالك، اللهم إني أسألك بجمالك، اللهم إني أسألك بجلالك، اللهم إني أسألك من عظمتك، اللهم إني أسألك من نورك، اللهم إني أسألك بنورك كله، اللهم إني أسألك من رحمتك بأوسعها وكل رحمتك واسعة، اللهم إني أسألك برحمتك كلها، اللهم إني أسألك من كلماتك بأتمها، وكل كلماتك تامة، اللهم إني أسألك بكلماتك كلها، اللهم إني أسألك بقدرتك كلها، اللهم إني أسألك من علمك
علمك نافذ. اللهم إني أسألك بعلمك كله. اللهم إني أسألك من قولك أرضاه وكل قولك رضي. اللهم إني أسألك بقولك كله. اللهم إني أسألك من مسائل بأحبها إليك وكلها إليك حبيبة. اللهم إني أسألك بمسائلك كلها. اللهم إني أسألك من بهائك. اللهم إني أسألك من جمالك. اللهم إني أسألك بجمالك. اللهم إني أسألك بجلالك. اللهم إني أسألك من عظمتك. اللهم إني أسألك من نورك. اللهم إني أسألك بنورك كله. اللهم إني أسألك من رحمتك بأوسعها وكل رحمتك واسعة. اللهم إني أسألك برحمتك كلها. اللهم إني أسألك من كلماتك بأتمها وكل كلماتك تامة. اللهم إني أسألك بكلماتك كلها. اللهم إني أسألك بقدرتك كلها. اللهم إني أسألك من علمك فأنفذي وكل علمك نافذ. اللهم إني أسألك بعلمك كله. اللهم إني أسألك من قولك أرضاه وكل قولك رضي. اللهم إني أسألك بقولك كله. اللهم إني أسألك من مسائل بأحبها إليك وكلها إليك حبيبة. اللهم إني أسألك بمسائل